فاتوا الايام حي كبار، ركدي هانية يا أما وليدك ولد حلال وصبار. ملي رحتي يا أما فاتوا الايام حي كبار، ركدي هانية يا أما وليدك ولد حلال وصبار. ما تخافيش عليا يا أما، يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني يا أما نتهلا في خالتي صغار. ما تخافيش عليا يا أما، يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني يا أما نتهلا في خالتي صغار. كنا في دار وحدة لمتنا أنا وخوتي عايشين فيها، وكي رحتي شحال تعذبنا يما، وكله راح يما في جهة. عايش في ظلمة والناس تلغوني بالليتين، عايش مقهور بهذه الكلمة. ملي رحت يا أما فاتوا الايام حي كبار، ركدي هانية يا أما وليدك ولد حلال وصبار. اوكي نخلصوا بلورو، واحنا نخلصوا بلورو. انت بنادم ولا مالك؟ انت بنادم خلصها بالاورو، دوك حكايتك توصل الحومه. توصل بغات، حنا اش دخلنا فيهم؟ انت لا مافيا، انت راجل وحنا كاع رخاص. الله والو توفيق خويا. بلع فمك، بلع، انت رخيص انت. اسمع، عندك ساعة الدراهم ما يوصلوش عليك، براس ما نقطع لك راسك. مرزاق وزينو ولا زقلاليل ولاد حلال خاطيهم الفوبي. هذا عندهم اكثر من العام وهما ساكنين هنا، مخلصين كراهم، اكلين شاربين، عندهم لوطو. من الغدوه نبعث موراهم حوسي يجيب لي عليهم الداسه والمدسوسه. اخدم على روحك كي رجال، ها؟ ماشي جاي هنا تترجل على النساء. مالك انت؟ مالك هذا؟ بلعي فمك، بلعي فمك، بلعي فمك، بلعي. ده قلبي راح ينحرق، والحل؟ قول لمرتك إذا قبلت أروح تخطبني، تما نشوف. مرحبا بك. على خير. واش تشوف صاحبي؟ الله يخليك صاحبي. واش شابك فيها حبابك؟ ما تخافش، انت خاطيك، انت غير زوالي، انا الزوالية ما ندناش فيها. اقعد نهضر معاك. اسمع، راك تشوف بنات الحومه اللي راهم هنا كاع مالهم؟ واحدة فيهم تقدر تكون اختنا. انت راك بغيت تهبلني بهذه الحكاية، ماكش راح تخرجها من راسك؟ ما نخرجهاش من راسي، اختنا راها هنا. ايوه فتشوا الدار. شاهو شكاين؟ شاهم يديروا؟ شكاين شاف؟ قولي ولدي شا دار حمبو. ديري بروحكم كاع ما راكيش فاهمه. وعلاش ما سقسيتيش روحك من راه يجيب دراهم؟ تاع اش دراهم هادو يا ديك الهادية يا شيف؟ شوف حالتنا كي راهي دايرة. الخطرة اللي فاتت ما دارش الحبس، كان عاد ما قفلش 18 عام. بصح الخطرة هذه غادي يخلصها غالية. باغي نسقسيك، عندكم اذن باش تفتشوا الدار؟ كيفاش؟ شوف هذا اللي لقيناه. انا داك ما عندي، هذاك ولدي الكبير يخدم على خوتي، والله ما عندي. اسمح لي شفت لك ربي ونبي. ما عندي ما ندير لك يا مرا. سي علي ما نوصيك، ما اختي كل مهني في روحك برك. تعرفني راهم امانه في رقبتك. حسين ولدي، حسين ولدي، حسين ولدي، حسين خليني نروح. صاي عمي تخممش، وحال يخبر علينا حسين راجل. راني عارف. نوضي يما. انا ولي حسين ما عنديش، ولي حسين ما عنديش. انا شكاين سشرة. ادي الدولة طلعت قلبت الدار هنا غير ما كان لها تجي. راك تجري؟ ندير روح روح روح. ما جاوش على جهنم. دولة الحسين، هيا روح روح، جيب معاك sac à dos بالك دور بيراك دول. صاي انا جاي. صح. معليش اختي، بالك من الغدوه يطلقوه. ان شاء الله يا رب. والله ما عندي غير هو اللي يخدمني على خوته. عندك ربي سبحانه. اذا خصتك اي حاجة راني هنا. هاكي. الله يكثرهم عليك ان شاء الله، الله يكثر خيرك خويا علي. صحيت عمي علي، بارك الله فيك. انا تاكلين على ربي وعليك. اللي تحتاجوه كي تعرفي القهوة. روح. صحيت. انا ما نوضتينيش انا. والله ما فهمتك خالد. ها ماشي انت اللي قلت لي ما تنوضونيش كي نكون راقد، ولا كيما نديرو ما نسلكو. لا بصح الخطرة الاولى تجي للدار الطفلة هذه، وعندي شحال ما جتهاش، ما على بالكش. هذا اللي صرا. هذا اللي صرا. مالها القهوة هذه شدرتي فيها؟ اش باغيني ندير لها؟ درت لها غير شوية تاع مزهر. قلت لك شحال من خطره ما ديري لي والو في القهوة، ما ديري لي والو اسيدي. هي صح ندير لك واحدة اخرى. ما نحتاجش. كله صبيحة صبيحة. واسي خالد راني جاية. واسي خالد ديري لي قهوة، ديري لي. صح. قلت لك علاش جات؟ لا ما قالت لي والو، غير بلي توحشاتك مع الغراوين وكانت باغية تشوفكم. علاه ما خليتيهاش تبات؟ علاه؟ والله لا شديتها خالد، هي اللي ما بغاتش، كانت باغية تولي الوهره مع الشوفير. مانيش فاهم الحوار تاع خوك هذا كيفاه يبعثها مع الشوفير تقراو بها الشكاره تاع بطاطا. راك تعرفها هي كي دايرة كي دير حاجة في راسها، زعما علي قد يحكم فيها. واه واه مليحة هذه. واه شنو راكي تخلطي وتهضري؟ زعما علي يحكم في اختي. مالكي مالكي مين راكي تجيبي هاد الهضرة؟ ما كاش قصدي. قصدك ولا ماشي قصدك؟ عارفي اش تخرجي من فمك الخطرة الجاية الله يرحم والديك. مش عارف كيف عندك تكنيك تخسري النهار تاع الواحد، منين تجيبيها مانيش فاهم، مانيش عارف. خالد اعطيني كلا خالد الاول، ضرقي وجهك عليا. مالكي تشوفي فيا؟ كملي خدمتك. روحي شوفي وين تصرفي، روحي يا خمي شوية. عمي فرج عندك الصرف؟ لو انتي تروحي عند عمي فرج مسكين. هاتي انا نصرف. مين جاك لورو؟ مرزاق هو اللي عطاهم لي. مرزاق ومالكي خلعتي؟ طافي كنت تشوفي الدراهم اللي عندهم النار وما تكملهمش، شفتهم بعيني. واه هلا هلا ربي يزيدهم ان شاء الله. انا نروح نصرف لك عند علي، انتي قابلي السلعة تاعي وعندك يخربوا لي فيها صح؟ هنعسل هالطابله لالا. سي علي. اسمح لي ميلا. مساء الخير سي علي. مساء الخير. عندك صرف؟ حتى اذا ما كانش نصنعه. شحال خصك؟ 50 اورو. اورو؟ واه مالك نخلعت باه تعرف بلي الحومه هذه فيها ناس يخدموا. شكون هذو؟ زينو ومرزاق. دليل اختي قالت لي بلي شافت بزاف عندهم الدراهم، هما صغار بصح عقلهم كبير، يعرفوا كيفاه يخدموا بلا ما يديروا الحس. يا سعد اللي تديه. شبايل والو، ما راكش تشوف بلي مرزاق راه حط عينه على دليل اختي؟ انا نشوف في زينو ما يفوت من الحومه غير الا فات على كروستك. زينو كيفاه كي الاخرين هما صحيح يبغوا يحطوا من الريحة تاعي، بصح مولات الريحة ما يقدولهاش. هيا يعطيني الصرف خلينيك تعرف ماما موسوسه. هيا هاك شد وهيمي. كتر خيرك. سلامة. فتحي. وي معلم. مرزاق مد 50 اورو باش يجي ساندويتش على زوليخه. مزوره ولا؟ لا normal، تحليله راهي تقول بلي عندهم منها بزاف. Parce que على بالك الدراهم اللي عندهم دايرين لهم غير التحواس والسهرات. راك تعقن ولا مالك؟ شوف المهم انا مازال ما نسيتش، هما راهم الفوق مازال ما خرجوش، كي يخرجوا نطلع نفتشها قنت بقنت. صحيح. ايوا راهم الفوق. بصح هذا كي دار انا من الصباح راني نعس. لا ما طارش. شفت ال sac اللي راه رافد على ظهره؟ راني نشوف. قولي زعما ماهوش يخدموا كيفاه. وزينو كي شاف la police راح سلها للسطح بسلعه. على بالك بديت نتقلق، تبغي نعيطوا للشاشره نديروا لهم الطيحه نعيطوا لهم. ما كان لا. C'est pas la peine نربحوا العداوة. ما انا نقارعوا، هاد الليلة كونك مهني انا ندبر راسي. جبتي الصرف؟ واه. هيا هاتي نطلعها ردها لمولاه. لا خلينا نطلع. انا جبتها انا ردها جيبي. انا ولا انت غير كيف كيف. لا تشدوا من شعر خير على جالهم. شتي ما كيدير؟ عجبك الحال كيما هاك. انت جبتيها روحك. صحة يا ليلى، حسابك عندي ليلى. يا حلو بارك يا عشان وفرج ديما عشان. يا حلو بارك يا عشان وفرج ديما عشان. على ما نخرجوش من على انا قاعدين هنا، على ما نشوفوش كاش دار شابه في بلاصة شابه. خلينا من الفقر. لا انا ما غاش نخرج منا حتى نلقى الحاجة اللي جيت نحوس عليها، وانت لك باغي تروح بلاصة واحدة اخرى روح. سمعك بيت تفنا هنا عام وحنا قاعدين هنا ما لقيناش حتى خيط. مازال ما لقيناش، ماشي ما غاديش نلقاو كاع، وانا على بالي الخيط اللي راني نحوس عليه راه هنا في الحومه وما غاديش نخرج منه حتى نلقاه. رزاق فهمني على ماكش باغي تنسى اللي فات، علاه ما تشوفش الشارع جاي. الهم اللي عشناه في صغرنا ما كفاكش، ما عندناش الحق باش نعيشوا كي الناس. هيا عندنا الدراهم دروك، هيا فهمني علاش انا قاعدين في ميزيريا. لا كان تنسيت انا ما نسيتش وما غاديش ننسى، هذه وصايه عمار الله يرحمها. وانت قلت لك لا باغي تروح روح الله يسهل. واه باين نروح باين نروح، واذا ما رحتش اليوم غادي نروح غدوه. راهم دراهم قدامك، ادي حقك وروح، والله ما غادي نزعف منك. حس هذا في الدرج لا؟ مالك جينا واش راكي دايرة شخص؟ والو، فرج كان طالع وقاسني بالبيدو تاعه، هذا ما كان. راك تعرف ما يشوفش مليح مسكين. مرزاق هاك صرف تاعكم. لا غير قارديها. يعطيك الصحة زين. بلا مزيان. يبقى على خير. الصحة. كابة تاع دراهم انت مازال حال فمك فيها. حبوكش من دراهم تهضر عليهم، مالك وحده غادي يدي النص، ايوا حنا غادي نتقاسموا الباقي. حقي شباين ندير به. حقك؟ تما كنت تهضر مني قبيلة كنت تقولي نقسموا. حقك هذه هضره جديدة. لا راك باغي تقعد هنا واه نقسموا. مالك؟ زعفت؟ ما زعفت ما والو، يعني بدل عليا هاد الهضرة. كي نبدلها زعما نسهروا اليوم؟ باغي تسهرهم ولا دراهم؟ روح سهر وحدك. والله لا زعفت. تزعف من خوك صغير؟ انا نزعف على كاع الدنيا غير انت ما نزعفش عليك. تمشي غير خويا صغير. انا ما عندي حتى واحد في هاد الدنيا، عندي غير انت. ولا كان هاد الدراهم فركتو بيناتنا هاك ديهم كاع بصحتك. هكايا؟ ما انا نسحقهم الدراهم انا. صافي شي وحدي معاك. contrôle دوش بشي خير، الريحة تاعك راهي تقلب وقبيله تتنقص في السطوحه. الله ما تحشم. دليلة شتي كي راهي تتشيك علينا؟ كي كانت وكي ولات. عطاتك ليام يا سليمة اختي، عطاتك. تشابه عليها ليلى مالكي. ليلى بنتي الله يعطيك كيما عطاها. امين خالتي حليمة، امين. امين يا رب العالمين. صباح الخير. ربيع. توحشتك. انت ما توحشتني ما والو. قلت لي توحشتك، قلت لي باش تعطيني نهضر معاك في التليفون وما بغاتش. ياك ما بغاتش؟ ما عاد تفاهم معاها. شنو كنت دير هنا؟ كنت نشوف هذه الفيستا. هذه؟ واه. عجباتك؟ واه. اصبر تشوف قيسها بالك تجي قدك. هاي شو قيس؟ دخل يدك. هيا هيا راجل. بابا بابا كي جاتك ولا بصحتك صاحبيه. قولي راك شبعان؟ شو انا شبي تقول؟ صحيت على الفيستا؟ صحيت. اي معليش معليش تستاهل صح تستاهل. قولي راك شبعان ولا نجيب لك معايا همبرجر؟ لا ما عندك معليش، ولا عندك تجيب لي غير واحد. غير واحد؟ واش بي نجيب لك 10؟ هيا صح هيا نجيب لك معايا واحد. هي هيا اطلع اجري، اطلع للدار اجري. تحمتي بعد نجيب لك دراما. صحيتي صحة يا مليكة يا بنت الكياسة، طلع لك الشان وليتي تطردي لالاك سليمة. واه كانت كي تشوفني تهود راسها ودروك دارت بها ليام طردني من دار خويا. خاصها مازال ما ولداتهاش امها اللي طرد لي بنتي. بصح ما تخافيش كيما طلعتها نركحها. خاطش ولدك غادي يسكت. ما شفتي والو ما شفتي والو، راهي دايرة كي الخاتم في صباحها. خالد خليه عليا، اذا تبعنا راه ولدي، واذا جا مع مرته غادي يولي يكره النهار اللي زاد فيه، ونزيد نديلو حتى الولاد نربيهم. صح وهذاك الطبال اللي خليتيه يحكم فينا انت وولدك كي نديرو معاه؟ اسمعي بنتي، مادام يسمع كلامك ومتهلي فيك راه راجلك، وإلا بغى يلعب بروحه غادي نشري له قلال ويولي يقلل كي عوايده. ها هو جا. سليمة على سلامتك. الله يسلمك. واش رحتي وجيتي في نهارك؟ بركة في اختك. تاني وثالث. هاي صاي ما تزعفيش، دروك نهضر معاها. ماشي تهضر معاها، اللي قالك تفهمها. كاش حاجة نديروها في الكرش؟ مادامك تسمع لمرتك كاين. الله يخليك ليا يا نسيبتي العزيزة. شو درت لي في ال sujet تاع الخدامة؟ دير لنا واحد spécial خالتي. خليني ندبر راسي خالتي، خليني ندبر راسي. كان spécial. كاين الكران، تاكل كران؟ ما نبغيهاش. شنو العقلية تاع كل يوم تجي des sandwichs باطل هذه غير فوتها، تعرف غاير الكون. خالتي زليخة يجي يخلص كيفها كيف الغاشي، راني داخل معاهم شريك. ما ناكلش، شبعت. بصحتك. مرزاق حنبوك هذا غير ساندويتش مادام ما جاب. لكن عاود ولا غير عيطولي غادي يلقاهم كيما هكا. كتر خيرك ولدي، ربي يبعد عليك ولاد الحرام. امين ميمتي. بالعقل الدرجة غير بشوية عليك. هادي حالة اللي ما عندها حد. لو كان جا عندي وليد ولا بنيه لو كان ما راهيش هكذا طايحة بيا. لا ميمتي دوك نزعف عليك، حنا تاني رانا في مقام ولادك. وكاع ولاد الحومه يبغوك. غير بشوية ميمه طلعي. غير بشوية، غير بالعقل ديري. بويا ما نجمتش. غير بالعقل ريح. باغي نريح. اقعدي غير هنا ميمتي، اقعدي ريحي. نقعد غير هنا؟ واه. راني صح ودي صح. غير بالعقل عليك. غير هنا، غير هنا اقعدي. ميمتي بغيت نسقسيك. سقسيني يا ولدي سقسيني. شحال عندك ايام اللي راكي هنا في الباهيه؟ ها قول 31 ولا 40 عام هكذا. خاش اصلي انا من الدوار، ماشي منا من وهران. وغير انا اللي عندهم موبه، وكي خطبوني من الفرحة جينا كاع نجرو لوهران باه نشرو الجهاز. هادرنا كسيدو، هما ماتوا الله يرحمهم، وانا بقيت في السبيطار الكبير. ها وهذاك اللي كان خطبني هرب من شافني قجعه. كي رحت عند عمامي لدارنا وين كنا ساكنين لقيتهم داوها وطردوني منها. ها وليت ولدي، وليت للباهيه اللي حضنتني وحنت عليا وكريت فيها بويته ودرت كريريسه راني نسترزق منها. اللي دالك حقك ميمتي ربي يخلص فيه. امين. بغيت نسقسيك ثاني ميمه. واه ولدي. كي جيتي هنا ميمه الحومه لقيتيهم كاع ساكنين هنا؟ واه تقريبا كامل. زليخة كانت تسكن في دار بوها، ومين تزوجت راحت للدار اللي راهي ساكنة فيها دروك. وخيره جابوها عروسه. وسي علي؟ وسي علي نعرف عائلته مليح. امه الله يرحمها كانت مراكز السكر، كانت مسكينه تخدم في الحمام. وباه؟ على باه. ها باه كان طبان. وكان منرفي بزاف، الله يرحمهم. الله يرحمهم مساكين. الله يرحمهم. وسليمه مرته؟ سليمة مرته غير دروك فاتت علينا، ناسها لاباس بهم ولدي، عايشين غير في القطن. بصح امها عايشه وخوها يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ناس شرانيين، ناس السم يقطر منهم، حاسبين رواحهم هما اللي راهم كاسبين كاع الدنيا، ونساو باللي رانا في هاد الدنيا ضياف وغادي نروحوا منها كامل. ولدي كاينه ميمتي، انا كاين واحد راه محيرني شوية ميمه، عمي فرج كان دايما كيما هاك. على فرج وعلى فرج، سبحانه مغير الاحوال. كان صغير وشباب، كان كي القمر، كان راجل وخدام وبدراعه، حتى غاب ما زدناش شفناه شحال من عام. ولو كان تعرف امك حليمة وشحال بكات عليه، حتى عيني يحفاو. ونهار اللي ولا حتى واحد في الحومه ما عرفه. ومن هذاك النهار وهو طالع مهود، فرج عطشان فرج عطشان فرج عطشان. ربي يلطف بهم انت. امين امين امين. بصح ما على بالكمش علاه ولا كيما هكا؟ يا ولدي يقولوا كان يبغي وحده وماتت، من تما هبل وضيع عقله. هذه هي. وهاد الوحدة كانت تسكن هنا منا من الحومه تعرفوها؟ ربي يعلم يا ولدي، ربي يعلم. ربي يلطف بهم مسكين. امين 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 يا ربي. طلعك تريحي؟ واه ولدي الأذان راه قريب يأذن. الله يحفظك. امين. ربي يخليك ليا. الله يعطيك صحيحتك ويحفظك. امين منها. غير بالعقل، غير بشوية عليك. يا الله. دوك انا نطلع لك السلعة. صح ولدي صح. هيا طلع غير بشوية عليك. امين. شدي فيك. يا ربي يا ربي يا رب. بسم الله بسم الله. وعلاش نزعف عليه؟ هذا مهما يكون راهو عمي، و avant tout راهو باباك، يسمى ما كاش حاجة تخليني نزعف عليه. صح قولي لي غدوه نتلاقاو. هيا والله ماني قادر نزيد نصبر. هيا ومن بعد نعاود لك. هيا روحي. شكون هذه؟ وحده تقرا معايا يما. ايه انا قلت بنت عمك، حبيت نهضر معاها شوية. هيا وليدي نروح نرقد، تصبح بخير. يعطيك الصحة يما، ريحي ريحي وما تنسايش تشربي الدواء تاعك. ايه نشربو قبل ما نرقد. تصبح بخير. هاي صحة يما، تصبح على خير. والو يما برك، هاي مسلم عليك. واش كنا نقولوا؟ ورا العشاء. سلام محطوط فوق الطابله. هذا وين جيت؟ راه بارد. كول ولا قعد؟ شوف نحمية لك. يدرى حسين بريزونتاو ولا مازال؟ مازال واقيلا. لا غادي يروح بها طويلة هاد المرة. غادي تبان لي على بالك. مسكين. اسوار قديمة يا عودة حياة، لقينا فكرنا اللي فات، الحب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات، مكتوب علينا انا وياك هاد العشق ورايحين باربات. شكاين شكاين ناريمان ناريمان مال اش هتاك احلى مع خوك كريم وراهي لحقني شي حد. زينو زينو الله يفوت هاد الليلة على خير. ما مش رايحين منا حتى يكملونا كاع. اللهم كيما راكي تقولي. وهادو الجماعة ما غاديش يخلونا في حالنا ولا كيفاه؟ دليله بنتي لو كان غير تروحي تشوفي بات ناريمان، لو كان يسمع يروح فيها. نيشان عندك الصحة، يا روحي نروح هيا من بعد. صح صح. وانتي صاحبتك ناريمان هذه ما صابتش وقتاش تخرج نص الليالي؟ ما كانت عندها عروسه في السعادة راحت لها. ما راني هاوده لتحت. وراكي رايحة؟ ما تخافيش، الناس كامل هاودو، بالخوف ونولي. ما تبعديش. لا ما صحيتي. ماشي راني غير باغي نهضر معاك، راني نقول لك غير باغي نهضر معاك، ماشي ما غادي ندير لك والو، ما غادي ندير لك والو، ماشي باغي غير نهضر معاك، باغي غير نهضر معاك، ما غادي ندير لك والو، ما تخافيش، ماشي ماشي ماشي. لك طفله مالك راك حاسب بلي ما كاش بوها رجال ولا شاه؟ راك حاسب روحك انت، كل ما تدخل روحك انت، ها؟ اوي اوي شا كديري هنا؟ انا والو، لقيت الباب محلول قلت نشوف شكون بالك دخل واحد من موراهم ولا. شوفي بعينك. صح، روحي شوفي بونا ريمان بالك ما صرا له. صح انا رايحة. صح ما تقفليش الباب من موراهم بالك ساو المفتاح الداخل. واه صح. والله ما كنت باغي نديرها والو، كنت باغي غير نهضر معاها، والله لا كنت باغي غير نهضر معاها، والله ما بغيت نديرها والو، انا قلت لك ما بغيت نديرها والو، قلت لك ما كنت باغي نديرها والو، كنت باغي غير نهضر معاهم، كنت باغي غير نهضر. بالله فمك، بالله فمك، كنت باغي غير نهضر معاهم. آي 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 طايريه، خليه طايريه، صاي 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 تلقاه، صاي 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 تلقاه، صاي نوت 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 صاي صاي. امشي. صايق صايق، ما عندك والو؟ صافا ما عندك والو؟ ماشي راجل، خلينا منه. صايق شتي كنت ديري هنا درك وحدك في الليل؟ كنت خدامه في العرس. وتجي وحدك قولي واحد مش عشان يجيبك. هي صاي طلعي للدار، روحي بلا يلا اروح شوفي ما عندك والو. راجل ونص، تو مرزاق رفدتو راس كاع شيره تاع الحومه. يعطيك الصحة مرزاق. صح ليلى، الله يحفظك. راك عارفه باللي في بنات الحومه ما عنديش، عندي غير انتيا. هيا زينو راني جاي. ليلى خفي. هاي صباح بخير. سلامه، صباح بخير. رزاق خليت الباب محلول؟ ها؟ الباب خليته محلول؟ والله ما على بالي. كي داير هادي ما على بالكش؟ كنت مهاوش خرجت نجري انا. ها ولا هنا الساكادو كتوسوس فيا. هاي مرزاق. ها؟ دراهم وين راهم؟ ها؟ دراهم وين راهم؟ ملي رحتي ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار. ملي رحتي ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار. ما تخافيش عليا ياما يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خوتي صغار. ما تخافيش عليا ياما يبقى راسي مرفوع مهما صار، وكيما وصيتيني ياما نتهلا في خوتي صغار. كنا في دار وحدة لمتنا أنا وخوتي عايشين فيها، وكي رحتي شحال تعذبنا يما وكله راح يما في جهة. خليتيني بيك عايش في ظلمة والناس تلغوني باليتيم، عايش مقهور بهذه الكلمة. ملي رحت ياما فاتوا الايام حين كبار، ركدي هانية ياما وليدك ولد حلال وصبار.